والله يا أستاذ صافي هاي مشكلتك، أنا كنت قدامك وأنت ما استغليت الوضع، يعني مثلك مثل غيرك. يسعد صباحك يا احلى نوالو بالعالم. أهلين أستاذ صافي، اوعى تقلي جاي تغلي الأجار، لأنه عن جد بتكون تخنت كثير الخبرية. لا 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 لا، شو غلي الأجار؟ بعدين وين المشكلة هلا إذا كانت 300 400 دولار هذاك الشهر؟ 100 دولار. كيف؟ ليه يعني 100 دولار؟ سلامة فهمك، ما نحن ركبنا انترنت لكل البناية، انترنت فضائية. بس يا أستاذ صافي، أنا لا استخدمت الانترنت لا الفضائي ولا غير الفضائي. الله يسامحك، ليه؟ ليه؟ طيب ما هو موجود لكل العالم، أنا شو ذنبي؟ بالنهاية مثلك مثل غيري، وحدة خضرة عم بتطقطق عم بتطقطق. بتضرب الساعة اللي استأجرت فيها من عندك بس. صباح الخير نوالو. خير، شو في كمان أستاذ صافي؟ أنا ما جاي غلي عليك كتير أبدا، بس 250 دولار. شو في لل 250؟ ليه بلا زغرة يعني؟ يا نوال يا حبيبتي، جبنا نحن شركة طويلة عريضة لمين؟ للبناية كلها، قوارض وحشرات وبعيد من وجهك يعني فيران وقصص، عملوا كل البناية. بس يا أستاذ صافي، هن أصلاً ما فاتوا لعندي وأنا ما عندي حشرات ولا صار كل هالأخبار. كيف هيك؟ طيب ما هن كانوا كل الوقت بالبناية، الله يسامحك ليه ما استغليتيهم؟ مثلك مثل غيرك، حيطلع عليك انت بس 250 دولار. okay bye. لك انت بدي اشوف ام حسين هلا برجع لك. طيب يا استاذ صافي، انا بورجيك. اهلا بنوالو. والله يا نوالو لقلك شغله، مثل ما بتعرفي انت علينا فواتير وكذا والخبريات، تحسين دفع، ام تحسين دفعت، بيطلع عليك انت يعني مش كتير، 150 دولار يا انت بس. عندك استاذ صافي، هيدا المفتاح وهودي باقي الاجار. مصاري؟ بس شو المصاري؟ شو في؟ ليش عم تعطيني المفتاح؟ ما بيتك هيدا. والله يا استاذ صافي انا شفت بيت تاني ومضطرة اني اكون عم فل. لا يا نوال لا والله، والله حنفقد لك يا نوال، والله حنفقد لك ونحن عم نستفاد منك يا نوال. ليه بدك؟ بس كأنه هودي ناقصين المصريات. مزبوطين استاذ صافي، هودي 150 دولار على اللبناني والباقي اجار مغازلتك الي على الفوتي والطلع. ليش من وين انا بجهز والله يا استاذ صافي هاي مشكلتك، انا كنت قدامك وانت ما استغليت الوضع، يعني مثلك مثل غيرك. بالاذن. مغازلتي الي؟ لا يا نوال لا، طلعتي منك قليلة مثل غيري.